كاف 24 تنقل لكم الحدث بالصوت والصورة. لدى المحكمة الابتدائية للإسكان وبناء على ملتمس السيد وكيل الملك نصرح بأن السيد هشام الحسني قد نصب في منصبه يوم الأربعاء رابع حشر 2021 الموافق لرابع 20 ذي الحجة 1442 على الساعة 11:19 بقاعة الجلسات العمومية للمحكمة بمدينة مسكان، ونطلب منه أن يلتحق بالهيئة القضائية. وأرجو من العلي القدير أن أكون عند حسن الظن بي من قبل صاحب الجلالة محمد السادس دام له النصر والتأييد، وأن أكون أيضا في مستوى هذه المكرمة الملكية من أجل تحقيق إرادة صاحب الجلالة في الإصلاح، وأيضا تفعيل توجيهات المجلس الأعلى للسلطة القضائية، وتحقيق كل آمال وتطلعات رعايا جلالته من ساكنة هذه المدينة العزيزة في الوصول إلى عدالة فعالة مرنة سريعة، وتقريب القضاء من المواطن، والرفع أيضا من منسوب الثقة فيه. تحقيق هذه الأهداف لن يكون بالسرعة التي يتخيلها البعض، لأن العمل يتطلب أولا افتحاص كامل وجرد للمعطيات الصحيحة والواقعية حول هذه المحكمة، وبعد ذلك رسم الأهداف أو وضع خارطة الطريق من أجل تحقيق الأهداف التي يتوق إليها الجميع، وأساسها الرفع من الأداء الكمي والنوعي لهذه المصلحة، تحسين ظروف استقبال المتقاضين، العمل بدرجة أكبر على الملفات المتعلقة بالتنفيذ لأنه هو أساس وعماد المحكمة. أيضا لا بد من العمل بشكل كبير على المسائل المتعلقة بالتحديث والرقمنة من أجل الوصول إلى المحكمة الرقمية المنشودة في الأمد المتوسط أو القريب. أقول بأن تحقيق كل هذه الأهداف لا يكون بعمل منفرد، وإنما بعمل جماعي تشاركي، واعتماد المقاربة مع مختلف مكونات منظومة العدالة من أجل تحقيق هذه الأهداف والعمل عليها. أتمنى من الله سبحانه وتعالى أن نكون على قدر هذه الأمانة والمسؤولية الجسيمة الملقاة على عاتقنا، أن يوفقنا الله لما فيه خير الوطن والصالح العام، وندعو الله سبحانه وتعالى أن يحفظ ملكنا ووطننا والأسرة الملكية بما حفظ به الذكر الحكيم. والسلام عليكم ورحمة الله. شكرا. تابعونا على مواقع التواصل الاجتماعي، وما تنسوش الاشتراك في قناتنا على يوتيوب وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد.